ويلكم باك تو ماي شانل للجداد. اهلا وسهلا فيكم. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب لليوتيوب شانل عشان يوصلكم فيديو كل اسبوع. ما تضلكم ببيوتكم لتمر هاي الازمه على خير وسلامه. موضوعنا اليوم هو من اكثر الاسئله اللي بنسال من البنات ومن النساء، اللي موضوع الدوره الشهريه وتاثيرها على الوزن. بيحكوا لي احنا بنكون ماشيين على برنامج ونظام غذائي مسستمين، عم نحاول ننزل وزننا او عم ننزل وزننا، بيجي ما قبل البيريد او خلال فتره الدوره الشهريه بيصير في عنا جزء من أكل عاطفي، بصير عندنا فتح بالشهية، واللي هو هذا إشي طبعا أكيد طبيعي. وبنفس الوقت السؤال، أترك البرنامج اللي عم بمشي عليه خلص لتمر هدول الأسبوع 10 أيام على خير بعدين برجع، ولا أضلني مستمرة على النظام تبعي؟ إيش اللي بدي أحكي لكم إياه؟ موضوع الدورة الشهرية هذا الإشي ثابت وإشي رح يضل متكرر كل شهر، فأنا مش معقول أنا خلال الأربع أسابيع كل 4 أسابيع أسبوع أقيم كل الهدف تبعي وأقيم كل البروجرس تبعي علشان إشي رح يتكرر كل أسبوع. اللي بيصير معانا احنا الستات خلال الدوره الشهريه وقبل اكمل من الدوره الشهريه، في بيصير عندنا هرمون الامبالانس، بيصير عندنا خربشه بالهرمونات. هذا شيء جدا طبيعي لازم يصير معانا كل شهر. تاثير هذا الهرمون الامبالانس اول شيء بصير عند تخزين مي، تحبيس مي. فاذا انتم شفتوا اي زياده بالوزن، بحب انا اطمنكم واحكي لكم هذا مو زياده وزن دهون، هذه فقط زياده وزن مي لديول الهرمون الامبالانس. فاي تغيرات هرمونيه بتصير باجسامنا خلال الشهر، تأثير جسمنا وردة فعل أجسامنا لها إنه بصير عندنا تخزين مي فيؤدي إلى زيادة الوزن، ولكن هذه مؤقتة، يعني ممكن تكون حد أقصى 7 أيام، برجع بنزل المي وبرجع بنزل الدهون اللي لازم جسمك ينزلها إذا أنت ضليتك على النظام اللي أنت ماشية عليه. بالنسبة للأكل العاطفي أو فتح الشهية، برضو أكيد هذا شعور طبيعي، وبتلاحظوا حالكم كمان كل دورة شهرية بتختلف عن الدورة اللي قبلها وعن الدورة اللي بعدها. هو مش إشي فيكست، ولكن تغيير الهرمونات بعطينا هذا الشعور. وبإشي بدي أطمنكم عليه كمان، إنه حتى تغيير الهرمونات خلال الدورة الشهرية وفتحة الشهية تبعتنا هاي لأنها مؤقتة بس كم من يوم، جسمنا بيسامحها فيها إذا إحنا فعلا مشينا قدر المستطاع على النظام اللي إحنا متعودين عليه. يعني مش كل دورة شهرية بعد ما تنتهي لازم أكون زايدة كيلو أو 2 كيلو وهدول ما رح يروحوا، بضلهم كيلو أو 2 كيلو بيستمروا لمدة الأسابيع اللي جاي أو الأشهر الجاي إذا أنا فعلا ضليتني أكل كمية أكل كتير كبيرة، وزي ما حكيت إنه خلص أنا تركت البرنامج تبعي. أما لأنه صار في تغيير بالهرمونات وفتحة الشهية، هذا أدت إنه إحنا ناكل سعرات حرارية أكثر، جسمنا أوتوماتيك اللي بيعمل الكالكوليشن تبع من الحسبة تبعته وبينزل لنا هذه السعرات الحرارية لحالها من غير ما إحنا نبذل مجهود أكثر. فهذا الشيء بدي أطمنكم عليه وأجي أحكي لكم زيادة الوزن هي فقط من تغيير الهرمونات وهي تحبيس مي. وانس تنزل وتخلص الدورة الشهرية بنزل كل المي تبعتنا وبرجع وزننا للطبيعي. فتح الشهية أو طلبنا للأكل هذا إشي أكيد وطبيعي، وأغلبيتنا بنتجه للسكريات والنشويات. هحكي لكم إيش هم النشويات والسكريات اللي تاخدوها علشان تقلل من طلبكم للسكر وما تأثر على أجسامكم أكثر. والزيادة الطبيعية رح ترجع تنزل، بس أهم إشي ما تتركوا النظام اللي أنتوا فيه. الإشي الثالث، هذا إشي موجود كل شهر عنا، فما تقيموا كل أهدافكم لإشي رح يتكرر معاكم كل شهر. لو إنه صار في عندكم زيادة بالأكل، إيش ممكن إحنا نسوي علشان نخفف من التأثير ونخفف تأثيرها كل شهر علينا؟ اول إشي بضلني احكي لكم انكم اشربوا قرفه، لانه القرفه فعلا بتخفف وبتقتل مطلبكم للحلو، لان هي بتقلل شغل الانسولين، والانسولين هو الهرمون الاساسي اللي بخلي اجسامنا تطلب سكريات كثير اكثر. فميك شور انكم انتم قبل الدوره بكم من يوم كنتوا تشربوا قرفه. في اشخاص وفي ستات خلال الدوره ما بفضلوا يشربوا قرفه which is fine، بس قبل الدوره ما في مشكله اذا انتم شربتوا كل يوم كاسه قرفه عشان تخفف من طلبكم للحلويات اكثر. زيدوا من اكل الدارك شوكليت وما تاكلوا حلويات فيها سكر كتير عالي، لانه كل ما اكلتوا سكر اكثر كل ما جسمكم طلب سكر اكثر. فغير القرفه كلوا دارك شوكليت، ممكن تزيدوا من الفواكه، ممكن تزيدوا من التمر خلال هاي الفتره، وما تنسوا الالياف والبروتين. فهدول ستبس كتير بسيطه اذا انتم حافظتوا عليها بتمنعوا اجسامكم انهم تطلب نشويات اكثر. واذا اكلتوا نشويات اكثر خلال هذه الفتره بدي اياكم تسامحوا حالكم وتعرفوا ان هذا الشيء حيكون فقط مؤقت ورح يروح بعد كم من يوم ويرجع جسمكم ينزل من اول وجديد، خصوصا ان اذا كان هذا كله تحبيس مي. فبليز ما تتركوا البرنامج انتم كنتوا عم تعملوه والسيستم الاساسي، لانه كم من يوم ورح يرجع هذا التنفيخ يروح، وزنكم يرجع ينزل من اول وجديد، عشان ما تخسروا كل البروجرس تبعكم وكل النظام اللي انتم عم تبنوه لمده اسابيع. فهذه تبس كثير بسيطه بتساعدكم خلال الدوره الشهريه وما قبل الدوره الشهريه، انكم انتم ما تزيدوا اوزانكم، بنفس الوقت انكم انتم تسامحوا حالكم، لانه هذا الشيء حيكون ضل متكرر وشيء كثير بسيط وطبيعي. تغيرات بالهرمونات حترجع لمستواها الطبيعي بعد كم يوم. بليز ما تنسوا تعملوا سبسكرايب لليوتيوب شانل وتابعوني بالفيديو الجاي. سلام.